كرات اللحمة بالطحينية، أكلة سهلة وطيبة. بالبداية حضرت الصوص: 3 معالق لبن، ومعلقة كبيرة طحينية، فص توم مهروس، عصير ليمون. بخلطهم شوي. ومن بعدها بضيف نصف كوب ماء على مرحلتين. وبستمر بالخلط، ومن بعدها بضيف معلقة صغيرة ملح وبخلطها مع الصوص. عندي 400 غرام لحمة مفرومة ناعم، ضفت عليها بصلة مفرومة، حبة بندورة مبشورة، ومعلقة طحينية، ومعلقة صغيرة فلفل، ملح، بابريكا، وبدعكهم ببعض. ببلش أكور فيهم. برتبهم بالطنجرة. على النار، بس أخدت لون بقلبها لتاخد اللون من الجهة الثانية. بتركها شوي لتستوي، وبضيف عليها بطاطا مقطعة مكعبات قليتها بالقلاية الهوائية. بحركهم ببعض وبنزل الصوص يلي حضرته وبحركهم شوي. وبتركهم يتعقدوا مع بعض. بطبق التقديم عندي رز بالشعرية، نزلت كرات اللحمة ورشة البقدونس وجنبها الفلفل الحار. شوفوا اللحمة ما شاء الله كيف فرطت ومش ماسكة، كتير طيبة، لازم تجربوها.